تاخروا شو ذولا؟ دعوفهم خلي يكملون الجواز، انت مو تعرف دوائرنا. الو الو، هوسه هوسه. الو فوزيه يا معوده، وين صرتوا؟ صدوق كذب؟ يعني غايب هسه اللي قدم المعاملة؟ مو تش لكم هواية. اي هسه فهميني، مو احنا كتلنا الجوع يا فوزيه، نتغدى ننتظركم لو شلون؟ ها؟ زين يابا زين زين، مع السلامة. هاي هسه يلا قدم المعاملة. هسه يلا مقدم المعاملة. الله يعينك يا هالبلد، الله يعينك. ما يخالف تتدلل، باكر تعال وانا مشلك اياها المعاملة، بس لا تنسى مالاتي. لك بابا هاي 50,000 مال مطعم. ايه دي يلا باكر عود انتظرك بالدائره. اسمع، دير بالك تحكي قدام نسيبي غايب، ترى هذا فضيحة. دي يلا انتظرك، افتهمت؟ يلا bye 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 bye. هلو هلو. السلام عليكم. هلو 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 غايب، شنو هاي؟ هاي صاير بيك؟ صاير بي يا معود، طلع غلط باسم جد امي بالجنسيه اللي طلعتها لها ذاك اليوم. هي بسيطة، روح للنفوس غير الاسم وارجع للجوازات. رحت ايه؟ لقيت العالم كتل وعبالك وحوش مو بشر. لما وصلت الشباك قال لي الدوام خلص، بعدين باوع بالمعامله قال لي هاي اصلا مو يمي بغير غرفة. اخ لو قايل لي كان دزيتك على واحد يلبلبها الك. يلك ذات سعودي فدوه، فد واحد امين ومرتب، بس تعطيك كم فلس. هاي شنو سعودي؟ انت رشوة؟ ايش بيك؟ تسهيل امر، رشوة شنو؟ هي كم فلس وانت تختار، هم عندهم نظامين، معاملة طيارة ومعامله صاروخ، وانت تختار. لك هذا الولد اجاني بس اني رزلته وطردته. ابو كاسكيته ايه اللي قاعد على الكرسي. تمام. ايه لا ايش بيك سعودي من كل عقلك؟ انطي رشوة واخذ مكان غيري؟ لعد وين صار الضمير؟ يعني ضمير؟ خلي يفيدك الضمير. طبعا يفيدني، اني مستحيل ادفع رشوة. يابا هسه هاي الهوسه ليش كلكم نمشيكم؟ اخوي هاي المعاملة طيارة وهاي مالاتك. مو قلنا من البداية طيارة، ليش تتعب نفسك وتتعب الحكي وياك؟ انت شو اسمك؟ اسمي غايب. غايب، انتظر هنا هسه اكملها واجي، بس خليني اروح له. لا مو هو قال مو يمي. انت شو لك علاقة؟ كلها يمه، بس انت يا بس انت وياه، انتظر لما لك علاقة. تدريني؟ انتظر. يلا. عيني هذا البريد من الوزارة، اجيت حتى اكمل معاملاتكم. شوية حبيبي وخر شوية شوية. شو حبيبي شو بدي اصبر حبيبي تصبر. يمه خموطه ترى رشوة. لا يمه لا، رشوة شنو؟ يمه ترى الرشوة حرام. حرام؟ لا عاد مو حرام، صار لنا 4 ايام بهالبهذله هاي. اقول لك كمل المعاملة بسرعة اختنا. لا افتري منك افتري. غايب تعال تو ماكو وراي. يلا يلا تعال حبيبي. دقائق عندي دقائق. وين معاملتك؟ هاي المعاملة تفضل. استاذ هاي طيارة. تؤمر امر، طيارة طيارة، بس اعطيني 50,000. 50,000 ما عليه شو هواي. منطقتك انا. اي هاي 50 حصتي، انطيه حصتي. استاذ وين حبيبي انا ما لي علاقة بداوود، داوود واحد وانا واحد، اعطيني 50 حتى مشي معاملتك. تفضل. هسه من البداية ايش قد تحبون تناقشون؟ هاي وقعتها، وديها المدير حتى يوقع لك اياها. بسرعة داوود وياك. اقول لك غايب هسه قبل لا اروح للمدير هم لازم تعطيني بعد 50,000. ما عليك خاله، هاي اخر 50,000، المعاملة كملت، مو تردين تسافرين انت يا عيني. يمه هاي رسوم مال المعاملة. زين مثل المستشفيات، يا وحده تجيب لازم تدفع. زين هاي المعاملة راح تكمل خلاص؟ كملت خلاص، تعالوا يا المدير تعال. يلا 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 والله كريم. يلا.